السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل النخوة والشهامة في اليمن، خصوصا أهل الفرشة في الحدود اليمن، يا أهل الفزعة، يا أهل القلوب الطيبة، نخاطبكم اليوم قلوبنا مليانة الألم وكل أملنا فيكم قعد الله. قصتنا قصة بنتنا هنا اللي تشوفونها وراي في الشاشة. هنا كانت تشتغل في السعودية تكافح عشان تعيش وتوفر لرزعاتها حياة كريمة. اضطرت تروح للحدود عشان تضبط وضعها وترجع لحياتها بالشكل نظامي، لكن للأسف حسابات التهريب ما خاف الله فيها وتركوها في وضع صعب جدا. قالوا إنها توفت، لكن الأخبار تقول إنها لسه حية. هنا محتجزة عند الناس ما عندهم لا ذني ولا إنسانية. يا أهل اليمن، يا أهل الكرم والرجولة، احنا تيوبيين نعرفكم زين، نعرف انكم ما ترضون بالظلم ولا ترضون ان امرأة تنزلم على ارضكم، خاصة وهي وراها الطفلة تنتظرها. هنا اليوم اللي تشوفونها وراي في الشاشة هنا مو بس بنت اثيوبيا، هنا امانة وجارتكم او مستجيرة في حدودكم، واللي يستجير باهل اليمن ما يذح. اليوم نطلبكم بالله او بالرجولة اللي فيكم تفزعون أو توقفون وقفة الرجال وتبحثون عنها في إنقاذها من هذول الناس الظالمين. فزعتكم ممكن ترجع الأم للبنتها وتفرح قلب الطفلة محرومة من أمها، وإحنا واثقين فيكم بعد الله أنكم قدها وأنكم ما تخذلون حد يحتاجكم. خلوا غزية هنا غزية في بيت كلكم، لأن الحر ما يرضى بالظلم، وأنتم أهل الحرة والكرامة. رجعوا هنا لبنتها، الله يبيز وجهكم ويكتب أجركم ويحفظ اليمن وأهلها. የሴት ልጅ ህመም የሚያሳምምህ ይሄንን ድምጽ እየሰማህ ያለህ የሰው ልጅ በሙሉ ይሄንን ቪዲዮ ላይክ፣ ሼር፣ ዲዩትና ሪፖስት በማድረግ ለዓለም እንዲደርስ ሁላችሁም የተቻላችሁን ታደርጉ ዘንድ በፈጣሪ ስም ማጸናችኋለሁ። መጋቢት 19 2018 ዓ.ም ቸር ያሰማን።